السلام عليكم البنات، عيد مبارك سعيد. اليوم ان شاء الله معكم مروزيه. بسم الله. اللحم انا شرملته البارح، كيجي حسن بالنسبة للتوابل. ملعقتين كبار من العطريه المروزيه والزعفران شعره والضمه، وملعقه صغيرة د الخرقوم، ملعقة صغيرة د السكنجبل، وملعقه صغيرة د الابزار، وملح والسمن والثوم. كنعملو في الجميلة او كوكوت. مع كاس زيت مخلط البلدية والروميه. والعواد ديال القرفه، اكيد كتكون العواد القرفه كتغسلهم قبل الاول، وعملوه يطيب على خاطرو، غير خليوه يطيب تكون العافية مهيله. وملي كيطيب اللحم كطيب عليه الزبيب، كتضيف عليه الزبيب عفوا. مور ما طاب اللحم كنعملو ملعقتين من القرفه والسكر وملعقه صغير كتحطوهم على اللحم باش يتغسل مزيان، خليوه حتى يتمرق ويتخثر. ها هو متخثر، مشات له ديك المريقه ديالو، يا سلام كيجي شي منه، وكتزيد له اللوز. مع السلامة.